أهلين أهلين حبيباتي، وش رايكم؟ إن شاء الله راكم بخير، صحتكم أموركم. خلاص العطلة سي بون راحت العطلة. الحمد لله، إن شاء الله العودة للدراسة، إن شاء الله وليداتنا ينجحوا ونفرحوا بهم يا رب. العام راه بالخف يفوت يعني برمشة تاعين. ما علينا غير نوقفوا عليهم، إن شاء الله ربي ينجحهم وربي يوفقهم إن شاء الله. اليوم فيديو مميز خاص بالأولاد، خاص بالأطفال. إن شاء الله راح نديروا الروتين خاص بهم وهما الدخول المدرسي إن شاء الله. راح نعمل لكم حويجات حابينها إن شاء الله وراح تعاونكم بإذن الله. أنا هذا وين دخلت الحمام، شوف درك برك درك برك صورتها لكم، يعني دخلت هذا وان شاء الله مازال مشمخ. بون درت المانيكير في الحمام، نحيت هذاك لي كيتيكول الجلده الميته، بون في يديا في رجيلاتي وكا على بالكم. درت كيسه تهب الله يبارك. عندي مده راني ما نروحش بزاف الحمام، لكن هنا في تبسه كيما نقولوا حنا حاجه مقدسه عندهم في تبسه الحمام، لازم كل اسبوع يروحوا للحمام. انا لا، مره في العام رحت، مره في نفاسي ورحت العام اللي فات، وزيد هاد الخطره سوا ما نكثرش، انا ما نروحش بزاف. وكاين تاع البيوت هكا وحدهم يهبلوا، اللي تحب تدخل هكا البيت وحدها ولا اليز. بون راني حاسه بلا بورطبه الله يبارك. كيست عندي منحي. ماما تقول نحيت المقارونه. ولا يقولوا الفرشيو. المهم كيست الحمد لله يا ربي. رحت انا وبنتي ودركا دخلت للدار، راح نعمل حاجه ناكلها. جعت القرقوره جاعت. ومن بعد نكملوا باقي الروتين مع بعضنا. بون اللي ما همش مشتركين في القناه نتمنى انكم تشتركوا، تخليوا لنا جام تعليق وتبارطاجيو لا فيديو. واللي قدام نقول لكم الدار داركم وانتم اهلها، نورتوني ونورتوا القناه، والقناه نورت بوجودكم يا رب. ما تصافيوش الفيديو، خليوه تتبعوه من الاول حتى الاخير. هنا كي روحت من الحمام، بون شوفوا الحمام بزاف هايل، يعني صراحة يخليك تحسي روحك انك انسانة جديدة، انسانة هكا خفيفة. خلاص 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 خلاص. الحمد لله يا ربي. هذا رحت نهار قبل الدخول، يعني رحت نهار السبت، هي رحت نهار السبت. وبعدها شكون اللي يحب ولا شكون اللي كيفي تحب تروح للمكتبة وتقضي لأولادها الحوايج تاع لا غونطخي وكلش. بون اديتكم واحد المكتبة هنا جاية في تبسة، دائرة الشريعة. واحد المكتبة كبيرة بزاف بزاف، مكتبة بزاف هايلة، فيها الأدوات المدرسية، الكتب لا الكتب وقتها ما كانتش، كان جابوا درك الله أعلم. الكراسات، الحوايج يعني شريتهم بأسعار جد رخيصة. صح، هو كيما نقولوا حنا بكري كانت 200 ألف تجيب بزاف حوايج، دركا يعني صراحة شريت غير لبنتي والكراسات ليعقوب واللولو. مي شريت لهم بالدوبل، كيما الستيلو نشري ب500 فرنك، القلم الرصاص 500 فرنك، لي كارطابل كاين تاع 100، كاين تاع 85. كيما بنتي شريت لها ساكادو 85 ألف، وشريت لها ساكادو ب200 وحاجة. لأنه هي عندها تاع العام اللي فات ماست تاع الغريك، هذيك شريتها لها 1200. اما درك شريت لها يعني حاجه كيما نقولوا حنا سوقت تاع كل يوم، لانه بنتي مرماده يعني بكل صدق وامانه. ما نكذبش عليكم، بنتي مرماده ما تستحفظش. يبان قلت لها ما نشريلكش حاجه غاليه بزاف باش ما تفزديهاليش، هي عندها ديجا تاع العام اللي فات هذيك ماست كيما هذا. وكيما قلت لكم 85 الف، سما اي انسان يقدر نورمال يهزهم يشري عادي لولادو، يفرحهم عادي جدا. هنا حبيت نديروا مبادره، وعلاش لا اللي تعرف انه انسان يكون مخصوص ولا انسان جارها ما عندوش ولا حاجه، نتمنى انه يعني كي تروحي تشري لاولادك ولا حاجه تشري له هكا حويجات وتعطيهم له لله في سبيل الله. هذه راح تنحي لك كيما نقولوا حنا سيئه، وربي يبعد عليك البلاء ان شاء الله. ولا صدقه على انسان ميت ولا انسان عزيز عليك، وعلاش لا. وشوف يعني هذه والله غير مبادره، يعني ما راح تقولوا لي انت ديريها ولا حاجه، انا راني كي ندير ما نقول لكمش حبيباتي، يعني هذه مجرد فقط نصيحه. وهذا اللي تخوص ب20 ألف، سما ب20 ألف تقدر تهزي تنوعي لهم. وما كاين اللي تخوص الغاليين خلاص. المكتبة هذه كيما قلت لكم جاية في الشريعة، أنا مرفا نشري هنا في تبسة. كاينة مكتبة كبيرة هنا في تبسة، لكن صراحة كي رحت وقارنت الأسعار اللي هي في تبسة، نار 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 نار. هذه لقيت فيها جاوها من الجزائر، من وهران، توانسة توانسة بزاف. شوفوا هذا العام التوانسة كي نقول لكم قضاو غير من الجزائر،
يعني بارابور لانه الاسعار عندهم نار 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 نار، وما تنساوش انه الدينار تاعهم اغلى من تاعنا احنا. يعني داو الخير والخمير من عندنا. كيما نقولوا كل ما ندخل نلقى غير توانسه، سواء في السوبرات سواء في المكاتب سواء في كل شيء. انا قاعده نضيف طباشير ليعقوب. لولو سي بون طلعت الصيام ان شاء الله، سما ما تحتاج طباشير والماركور وكل حوايجنا. شريت لهم هكاك شغل بالزايد، اللوحه الماجيك هذيك يعني حويجات اللي على بالي راح يحتاجهم، كيما لي فاسور الماركور وكل الحوايج هذوك ديت لهم بالزايد. هذا كراس القسم قلت نجربوا ليعقوب شغل يتعلم الخط في التحضيري ان شاء الله. لي كارتوش تاعهم قاعده هكا نصور لكم ابوبخي. حبيت نصور لكم اكثر واكثر في المكتبه، وحبيت نصور لكم العنوان تاع المكتبه، لكن جاني بعد في الاخير خلاص كي كنت خارجه جاني العامل اللي يخدم هنا قال لي مدام ممنوع تصوري. قلت له ما لقيتش بلاكه يعني حاطين فيها ممنوع التصوير. قلت له انت راه ضيعت على روح بيبليسيتي بلوشي. اضحكش عليكم يعني صراحه نحكي لكم بكل صدقه. قلت له انت ضيعتها على روحك، كنت يعني نصور هكا روتين عادي. ما قلت له ماهوش بياش يعني على الاسعار، هما خافوك شغل الاسعار تنافسيه وما على باليش واش. قلت له والله ما بيا الاسعار، لاني راح ندي للمكاتب اخرين، لاني قاعده لكم راني يعني نصور روحي نصور للناس هكا باش يستفادوا. صراحه صح مكتبه كبيره مليحه، لكن ما قدرتش نصور لكم يعني باقي الحويجات. هنا شوفوا الحوايج هذو جاوني 18 شوفوا 18 مليون و890 ألف نورمالمون. وزدت كي خرجت رحت للعنابة شلت لها باكي تاع فات خصنا جاوني زوج ملاين. هذو كامل جاوني زوج ملاين كيما نقولوا حنا حوايج تاع لا غونطري تاعها. هذو تاع الغلافات تاع الكتابات 22 ألف شوية تاع السعر تاعها، لكن درك راهو حطها ب15 ألف، يعني راهو زاد نقص في السعر نتاعهم. بيان هذا قلت لكم على الاسعار تاعها. واني رحت لتاعت بالساحلي موالفه نشري عليها وخاطر صورت لكم فيها وكلش، لكن لقيت مالوغوزمون الاسعار نار، يعني باش ما نكذبوش على بعضنا. كراس ب45 وخمسة وشحال، يعني ماهيش للدرجه هذيك. انا ما يهمنيش كي تقولوا لي مثلا نشري كراس تاع 100 ألف وكراس تاع 20 ألف، والله ما يهمني. نقول لكم على لانه الاولاد مفسدين، الاولاد ما يهتموش، مش كيما تاع بكري يستحفظوا ويعرفوا القيمه تاع الحاجه. نو هاذو كيما قلت لكم ستيلو ب500 وليت شريت لها 10 10 10 هكا. قلت لهم باش يقعدوا لي بكري حنا نستحفظوا على كل حاجه، الحاجه كي نلقاوها نخبيوها ما نفسدوش. لانه كي نقول لك تشوف فيك ماماك ولا باباك بعيني ما تخافي. دركا والو والله لا مبالاه من عند الاطفال من عند الاولاد، والله لا مبالاه. تنحي هذه تنوح لك من هنا تقول لك شري لي من هنا، ما يهمهمش. يبا هاد الخطره قلت لهم لا والله ما نشري لكم هذيك الحوايج البريستيج ولا حاجه، بما انه مازال مرمده تتفسدي لي كلش. لا والله ما نفسد دراهمي غير هكاك. هذا اسمه زوج ملاين غير كيما نقولوا حنا شريت غير لا باز، ما شريتش يعني حاجه كبيره كبيره كبيره. صح الكراسات شريت شويه بالزايد كيما نقولوا حنا. تقدر تقولي شريت 10 10 10 هكاك نورمالمون، ولا 10 5 5. المهم شريت بالزايد. انا مازال ما حسبتهمش حتى شحال من كراس. بنتي قالت لي ماما راك شريتي تقدري تقولي 28 كراس. هاي بنتي اللي تقول لي حسبت، انا ما حسبتهمش. قلت لها شويه ليك وشويه ليعقوب ان شاء الله تحضيري. يعقوب العام اللي فات ما حبش يقرا، الله اعلم واش صرالو، تشوكا من المدرسه ما حبش يروح. هذا العام ان شاء الله بركه يروم لي كيما نقولوا حنا ويروح يقرا لي. هاي هنا كيما قلت لكم الكراسات هاني قاعده نهز يعني كيما تاع لا باز، ما حبيتش نهز تاع لامبورطاسيون ولا الحاجه الغاليه، ولا هزيت عادي جدا. وما يهمنيش في لا ماركه او ما نكذبوش على بعضنا حبيباتي. وهنا الرام هذه ب47 ألف. شريت زوج دو باكي. علاه لانه العام اللي فات غلا ولا رام طلعت 150 ألف ولا 140 ألف. هاد المره شريت زوج على بالي الولاد يحتاجوهم وكل شيء. نجيو هنا الغوسات تاع نهار اليوم. شوفي روسات طيبتها لكم البارح، هذه بزاف بنينه. ديريها لاولادك، ديريها ليك انتي للضياف نتاعك، ديريهم الكوتي تاع الاولاد، ديريهم القهوه تاع العشيه ولا تاع الصباح. المقادير امامكم، يعني كتبتها لكم. راح ندير هنا 250 غرام من المارغرين،
شوفي المارغرين ديريها بدرجة حرارة الغرفة نورمال، إذا عندك سخانة ديريها جبديها من الثلاجة. أنا هنا استعملت تاع ماتينا هذه تاع سيفيتال، ودرت لها رشة تاع ملح، نص كاس تاع سكر غلاس، ورشة تاع فانيلا، وعندي زوج حبات تاع بيض، وراح نضربهم بالفوي، اضربيها بالباتور ولا في البيتخان. انا درتها في البيتخان باش نربح الوقت فقط، وراح نكسر عليها زوج حبات تاع البيض. الا راح ديريها بيديك، الا يعني هي شوفي الوصفه هذه مليحه كي تضربيها بيان، السر تاعها انك تطلعيها في الباتور، هذا هو سرها. يعني بيديك اي ما تعطيكش نفس النتيجه اللي تحوسي عليها، سما يعني يا باتور يا يا البيتخان. هاني بعد ما خفقتهم مليح راح نزيد نضيف هنا نص كاس تاع الزيت. نزيد نعاود نطلعهم بيان بالفوي تاع البيتخام. هاني طلعتها بيان راكم تشوفوا تحلصت عفوا تحصلت على كريمه تشبه الكريمه الزبده. عندي هنا كاس الا ربع من النشا، يعني كاس من ربع تاع نشا راح نزيد نعاود نطلعها بيان مع هذيك الكريمه. للامانه هذه الوصفه لقيتها في الفيسبوك، يعني قلت نجربها وعلاش لا. عندي هنا 3 كيسان تاع فارينه حمصتهم في الفور، ومع التقليب المستمر ضروري تقلبيها ما تخليهاش وحدها لانه راح تحمر لك من تحت ومن فوق تقعد بيضه. من بعد نبداو نديرو بالكاس. درت هنا مغرف صغيره تاع خميره حلويات، ودرت هنا الفارينه عين محمصه، ولازم تغربلها لانه كي تحمصيها اي شغل تعمل لك هذاك لي غرومول الحبيبات هذوك. هاني قاعده ندير فيها. ديري زوج كيسان ونص، وشوفي انا دات لي تقريبا قريب 3 كيسان، يعني خلات لي واحد زوج 3 ملاعق فقط تاع فارينه، يعني ما كملتش 3 كيسان كامل. وكي تكون الفارينه نتاعك تشرب اي تعملهم لك كامله، سما انت ولا حسب النوعيه تاع الفارينه. هاني هنا بعد ما خلطهم بيان هاكم قاعده نشوف درتها بلا باليت هذيك تاع البيتخا، ومن بعد نبدا نخدمها. شوفي لازم تحصلي على العجينه تاعك تكون طريه نوعا ما تلصق لك في اليدين. لقيتها هنا مازال تلصق، اني قاعده نزيد بيدي في الفارينه هذيك، وبعد نجيبوا لابوش ادوي. شوفي الكاطو هذو من المستحسن تستعملي لابوش ادوي تاع الكتان، يعني البروفيسيونيل، ما تستعمليش تاع البلاستيك، لانه هنا تغبنت معاهم. جبت الاولى صغيره تاع القماش وهي قديمه تحلت لي قبل ما نستعملها، وجبت تاع السيليكون زاد خرجت لي لادوي يبان. الاخرى باش كملت الشكل نتاعي جبت البروفيسيونيل تاعي الكبيره تاع القماش. هنا لادوي انا اللي شفتها عند السيده اللي دارتها في الفيسبوك، لادوي تاعها ما لقيتش كيفها بعد هنا، وليت لقيت كيفها تاع النحاس. هاوذا واش بقات لي فارينه، وليت ما شريتش هاي تنحس ما عجبتنيش. ما تشريوهاش هذي، ما تعطيكش الشكل مليح، لانه جربت طبعت بها راح نشوفهم بعد الشكل تاعها ما عطاتنيش الشكل خلص مليح، حتى كي تزيها تتفتت لك. يعني ما كان لا غير ديري بها ولا تشري. انا شريته قلت نجرب بها الوصفه ما عجبنيش. تاع الاينوكس ممكن مليح لانه السيده استعملت تاع الاينوكس. هاني درت لهنا في السيليكون كي جيت نخدم اطرد قلت لي سما خرجت ما كان لا تزيدي ديري في السيليكون. وليت واش درت جبت لادوي تاعي هذه اللي عندي نورمال نخدموا بها نخدموا بهم الاخرين عادي كيف هذيك. وليت درتها في هذيك الغاز، خدمت لي زوج حبات ولا 3، وبعد زدت حتى هي طردقت. وليت جبت قلت لكم الاخرى تاعي البروفيسيونيل الكبيره تاع لابوش ادوي. شوفي ها انا كي خدمت بلادوي تاعي العادي جدا شوفوا كيفاش. بعد كل حبه على اختها ما تلصقيهمش في بعضهم لانه فيها الخميره راح تتنفخ شويه. ومن بعد ديري هذيك الثقبه هذيك بصبعك في الوسط باش ديري فيها الكونفيتور، ولا تحبي تخليها كيما راهي. يعني التزيين هنا او رجع لكل سيده. الفرن تاعك تكوني سخنتيه من قبل على 180 درجه، وتدخليها حوالي 10 دقائق حتى 12 دقيقه، ما تديش وقت بزاف في الفرن. وحتى يعني كيما نقولوا حنا تحصلي على تشعلي غير ما تحصلي على اللون هذاك المحمر. هنا الحبات الاولين جربتهم كيفاش طابوا، شفتوا كيفاه قلت لكم
تاع النحاسة ما عطاتنيش الشكل مليح، كي تجي تهزيها غير هي تتفتت وحدها، تالمون هشوش وبنين صح، لكن الشكل ما عجبنيش، عجبني الآخر. بعد لصقتهم بالكونفيتور عادي، الكونفيتور اللي تحبيه نتيا، ومن بعد درت لهم أنا شوكولا تارتيني من الفوق، تقدر ديري شوكولا العادية. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. للأمانة كان هذا الفيديو المبرمج، الفيديو الثاني والفيديو الأولاني كان واحد آخر، لكن أني روطارديت عكستها. تسمى استناو الفيديو الآخر إن شاء الله، راهو فيه 3 وصفات يهبلوا راح تحتاجهم للأولاد نتاعكم. نقول لكم نحبكم بزاف، نتمنى يكون الفيديو خفيف وظريف عليكم انتوما، واستناوني في الفيديو المقبل إن شاء الله. نحبكم بزاف بزاف، في أمان الله يا أعز حبيبات. نتمنى فقط أنكم تبارطاجيو الفيديو، تخليوا لي الآراء تاعكم في التعليقات وتشتركوا. نحبكم بزاف بزاف، في أمان الله حبيباتي، سلام.